السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. هادنا إن شاء الله غادي نشوفوا كونتور 5 دي نومبر بير. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي نشوفوا لو سيكل دو كونتاج تاعنا. دونك عندنا واحد الكونتور اللي غادي يحسب ليا 0 2 4 6 et 8 et revenir à 0. Très bien. Donc غادي نشوفوا لو نومبر دو باسكول. دونك عندنا كونتور 5. دونك كونتور 5. Très bien. Donc permet de compter les nombres pairs jusqu'à la valeur 8. عندنا كونتور غادي يحسب لي 0 2 4 6 et 8. دونك لو نومبر 8 هو لو بلي غران. دو 8 غادي نونكادريه ما بين 2 على بويسونس 3 et 2 على بويسونس 4. دونك في هذه الحاله هذه عندي واحد لاستيس. دونك كما كنشوفوا بان 8 سوبيريور او ايغال. دونك في هذه الحاله هذه كنديروا سوبيريور او ايغال. وبالنسبه في لوتر كوتي كنديروا انفيريور ستريكسومون انفيريور. علاش؟ دونك الا فاش نطيحوا في هذا كما كنقولوا في هذا البروبليم واش غادي ندير 2 على بويسونس 3 ولا 2 على بويسونس 4 كنكونفيرتي 8 لاش سيستيم بينير اللي كتعطيني 1 3 0. دونك 1 3 0 كنحتاج 4 باسكول، دونك 4 سورتي باش نمثل هذا لو نومبر 8. دونك في هذه الحاله هذه دونك ال1 غادي يعطيه لي باسكول، 0 غادي يعطيه لي باسكول، 0 غادي يعطيه لي باسكول، و 0 غادي يعطيه لي باسكول. دونك في هذه الحاله هذه كنحتاج 4 باسكول. دونك 4 باسكول. دونك نعقلوا على هذه بان 8 اللي سوبيريور او ايغال 2 على بويسونس 3، وبالنسبه ل 2 على بويسونس 4 اللي ستريكتومون انفيريور. تري بيان. دونك عندنا اون بوزوان دو 4 باسكول. دونك كما هادو هما الباسكول تاعنا 4 باسكول. ديما اغوش هو لو بوا بلي فيبل و ا دغوات هو لو بوا لو بلي فور. تري بيان. بالنسبه لا طابل دو فيريتي، اهم حاجه هو هاد لا طابل دو فيريتي بالنسبه ليكزارسيس ديال لي كونتور 5 ans. دونك كما كنشوفوا عندنا ليطا بريسيدون و ليطا فيوتور. دونك عندنا 4 باسكول. دونك غادي يعطيونا 4 سورتي. دونك 4 سورتي غادي نحطوهم في ليطا بريسيدون و 4 سورتي غادي نحطوهم في ليطا فيوتور. دونك كي 4 كي 3 كي 2 كي 1 دونك هادو في ليطا بريسيدون، و كي 4 بلس كي 3 بلس كي 2 بلس كي 1 بلس هادو في ليطا فيوتور. تري بيان. دونك اول كومبينيزون عندنا او ديبار كيكونوا لي باسكول تاعي في الزيرو. دونك غادي افيش الزيرو. من الزيرو خاصني نمشي ل 2 ديريكتومون. دونك الزيرو هو ليطا بريسيدون و 2 هو ليطا فيوتور. تري بيان. دونك غادي نمشي ل 2 ابري غادي يولي هو ليطا بريسيدون و غادي يمشي ليا ل 4. تري بيان. دونك هو 0 0 1 0 اللي هي ليطا بريسيدون، فين غادي يمشي ليا 0 1 0 0. ابري غادي تولي 4 هي ليطا بريسيدون و 6 هي ليطا فيوتور. ابري غادي تولي ليا 6 هي ليطا بريسيدون و 8 هي ليطا فيوتور. تري بيان. دونك اللي هي 1 0 0 0. تري بيان. دونك من بعد غادي تولي ليا 8 هي ليطا بريسيدون و غادي يمشي ليا revenir à 0. دونك يحسب ليا غير حد ال8 و غادي يرجع ليا 0. دونك كونتور 5 ans دي نومبر بير jusqu'à la valeur 8. تري بيان. دونك غادي تافيشا ليا 0 revenir à 0. دونك هذا هو لا طابل دو فيريتي. دونك ديما كنقول بان لا طابل دو فيريتي في هذه الحاله هذه راه ما كاملش. دونك لي زوتر نومبر ما كما كنقولوا ما كيتافيشاوش. فاش ما كيتافيشاوش كنعطي تو لي زيتا اكس اكس اكس. دونك في الاكس ممكن نعطيوها ليطا 0، ممكن نعطيوها ليطا 1. تري بيان. دونك غادي ندير واحد بيس رابيل على طابل دو ترانزيسيون بالنسبه لا باسكول جيكا. دونك هاد ليكزيرسيس هذا غادي نخدمو ان شاء الله باذن الله بلا باسكول جيكا. دونك عندنا لا باسكول جيكا لا طابل دو ترانزيسيون تاعو كنمشي من واحد ليطا بريسيدون وواحد ليطا فيتير. شنو خاصني نعطي لي زونطرين تاعنا ديال جي و كا. دونك اول كومبينيزون اللي هي 0 0. دونك كان عندي 0 بغيت نكتب 0 في ليطا فيتير. شنو خاصني نعطي لي جي والكا؟ غنعطيهم 0 اكس. دوزيام كومبينيزون اللي هي 0 ومشيت بغيت نكتب ال1 في ليطا فيتير. شنو خاصني نعطي لي زونطرين تاعنا؟ خاصني نعطيهم ال1 اكس. بالنسبه ليطا بريسيدون كانت فيها ال1 وبغيت نعطي 0 في ليطا فيتير خاصني نعطيهم الاكس 1 بالنسبه للجي والكا. بالنسبه ل 1 غتبقى لي كانت عندي ال1 في ليطا بريسيدون وبغيت نبقى نخلي ال1 في ليطا فيتير. شنو خاصني نعطي لي زونطرين تاعنا؟ خاصني نعطيهم لي اكس 0. دونك هذا لا طابل دو ترانزيسيون كنا ديجا شفناه في فيديو ديال لا باسكول جيكا كيفاش نخرجوا هاد لا طابل دو ترانزيسيون. تري بيان. ابري غادي ندوزو لا رياليزاسيون دو طابلو دو كارنو. دونك هاد طابلو دو كارنو قبل ما نبداو لي زونطري نتاعنا خاصنا ضروري نحطو واحد لو موديل اللي غادي نخدمو عليه بالنسبه لهاد
طابلو دو كارنون. دونك كيما كنشوفوا طابلو دو كارنون عندنا 4 باسكيل، دونك هما هادو كي 4 كي 3 كي 2 كي 1، دونك خاصني نحطهم في هاد الترتيب هذا باش نقرا لي نومبر نتاعي اكزاكت. كيما كنشوفوا عندي 5 نومبر، دونك هاد 5 نومبر هو 0 2 وال4 وال6 وال8، دونك لي زوتر كلشي فيهم الاكس. دونك هذاك الشيء علاش دونك اول حاجه نيميريت لي كاز نتاعي، دونك عندي 16 كاز، دونك اللي هي 0 1 2 3 4 حتى ل 15. تري بيان. دونك كنشوف انا عطيتهم لي نيميرو، هاد لي نيميرو هادو عطيت وحدين اون نوار وحدين اون روج، دونك اللي اون روج راه توجور غادي نعطيهم الاكس. كما كنشوف بان عندي ال1 وال3 وال5 وال7، وعاد كنزيدو عليهم 9 و10 وال11 و12 و13 و14 و15 حتى حنايا حد لو 8. لو 8 اللي غادي يحسب ليا ريفونيغ ا 0. دونك هاد لي نومبر اون روج غادي نعطي توجور في هاد ليكزيرسيس هذا بالنسبه للسامبليفيكاسيون بار طابلو دو كارنون غادي نعطيهم اكس. دونك اكس ممكن نعطيهم لا فالور 0، ممكن نعطيهم لا فالور 1. انا شنو بغيت نعطيهم في كما كنقولوا في لا سامبليفيكاسيون اللي بغيت انا. دونك شنو غادي يبقى لي؟ غادي يبقى لي 0 و2 وال4 وال6 وال8، دونك هادو هما اللي غادي نخدم عليهم في لا سامبليفيكاسيون، لي زوت غادي نعطيهم الاكس. تري بيان. دونك هذا رياليزاسيون بار طابلو دو كارنون. دونك ندوزو نشوفو لي زيكواسيون دي زونطري نتاعنا. دونك اول اونطري لا طابل دو فيريتي نتاعنا هي الاولى غادي نخدمو عليها. دونك غادي نبدا بلا باسكول نيميرو 1. دونك تري بيان. لي زيكواسيون دي زونطري بور لا باسكول نيميرو 1، دونك خليت لا كولون ديال لا باسكول نيميرو 1 اللي هي كي 1 بالنسبه لليطا بريسيدون والكي 1 بلس بالنسبه لليطا فيتور. تري بيان. دونك غادي نحاولوا نخرجوهم بوحدهم. غادي نشوف اباز، غادي نتبازا على لا طابل دو ترانزيسيون بالنسبه لا باسكول جي كا باش نخرج لي زونطري ديالنا ديال جي 1 والكي 1. تري بيان. دونك عندي الكي 1 والكي 1 بلس، دونك ليطا بريسيدون ليطا فيتور اللي هما هادو كي 1 وكي 1 بلس 1. دونك فاش كنمشي من 0 ل 0، دونك كنشوف بان عندي هنايا كلشي زيرو وهنا كلشي زيرو، دونك غيخرج ليا هنا فالور وحده. دونك من 0 ل 0 شنو غيخرج ليا؟ 0 اكس. دونك تو لي فالور غادي يخرجوا ليا 0 اكس بالنسبه 0 و2 وال4 وال6 وال8. دونك غادي ندوزو لا سامبليفيكاسيون بار طابلو دو كارنون بالنسبه للجي 1 والكي 1. تري بيان. دونك كما كنشوف عندي جي 1 دونك كامل 0 والكي 1 كامل اكس. دونك لا طابلو دو كارنون تاعنا بور لا فونكسيون ديال جي 1، دونك عندنا بالنسبه للجي 1 دونك عندي في 0 و 2 و 4 و 6 و 8 غادي نكتب فيهم 0. دونك هي هذه 0 2 4 6 و 8. دونك قلنا لي زوت غادي نعطيهم الاكس. علاش؟ حيت ما لو كونتور نتاعنا ما كيستعملهمش. دونك غادي كونتيلي غير 0 2 4 6 و 8. لي زوت كيل كو سوا غادي نعطيهم لي طا الاكس. كنقولوا ممكن نعطيهم لا فالور 0، ممكن نعطيهم لا فالور 1. دونك في هذه الحاله هذه غادي نعطيهم 0 باش كلشي غادي يولي ليا 0، وفي التالي غادي يخرج ليا جي 1 ايتيغال 0 اللي هي جي ان دي او بيان لا ماس او بيان 0 فولت. تري بيان. ندوزو لا فونكسيون كا 1. دونك عندي فيها كلشي اكس. دونك ممكن دونك كما كنشوف بان 0 فيه الاكس، 2 فيه الاكس، 4 فيه الاكس، و6 فيه الاكس، وال8 فيه الاكس. دونك 0 2 وال4 وال6 وال8. دونك كما كنشوف هذا الاكس ما عندي حتى فالور اللي غادي نتبازا عليها، ما عندي لا 1 لا 0. دونك في هذه الحاله هذه الكا 1 ممكن نعطيه 0، ممكن نعطيه انا ال1. مي انا كنفضل نعطيه الزيرو باش يجيني متساوي مع جي 1. دونك لي دو غادي نجمعهم وغادي نعطيهم الجي ان دي او بيان 0 فولت او بيان لا ماس. تري بيان. دونك غادي نقول بان جي 1 ايتيغال كي 1 ايتيغال 0. تري بيان. ندوزو les équations des entrées pour la bascule numéro 2. Donc la bascule numéro 2, donc la colonne ديال Q2 بالنسبه لليطا بريسيدون وليطا فيتور نتاعنا Q2 بلس غادي ناخذوهم بجوج بهم، وغادي نتبازاو على لا طابل دو ترانزيسيون بالنسبه لا باسكول جي كا باش نخرجوا جي 2 والكي 2. تري بيان. دونك كما كنشوف عندي 0 1 1 0 0 1 1 0 وبالتالي 0 0. دونك من 0 ل 1 دونك شنو عندي؟ عندي 1 اكس. تري بيان. ومن 1 ل 0 اللي عندي فيها اكس 1، وعندي عاوتاني من 0 ل 1 اللي هي ال 1 اكس بالنسبه لي زونطري نتاعنا، وبالنسبه 0 وبالنسبه ل 1 0 اللي هي اكس 1. تري بيان. وكنشوف بان عندي من 0 ل 0 اللي هي 0 اكس اللي هي 0 اكس. دونك خرجنا على فونكسيون جي 2 وخرجنا من فونكسيون الكا 2.
دونك غادي ندوزو لا سامبليفيكاسيون بار طابلو دو كارنو باش نخرجو لي زونطري نتاعنا. تري بيان. دونك هو هذا لي فونكسيون تاعنا ديال جي 2 و كي 2. نخرجو لا فونكسيون جي 2 بار طابلو دو كارنو. كما كنشوف بان عندي في الزيرو خصني نكتب الان، دونك هي هذه. بالنسبه للدو خصني نكتب الاكس، دونك هي هذه الاكس. بالنسبه لل4 خصني نكتب فيها الان. بالنسبه ل6 خصني نكتب فيها الاكس. وبالنسبه ل8 عندي فيها الزيرو. دونك لي زوطخ نومبر غادي نعطيهم كاملين اكس. كنقولوا هي ممكن نعطيهم ليطا زيرو، ممكن نعطيهم ليطا 1. دونك ندوزو نشوفوا لا سامبليفيكاسيون ديال لي فونكسيون جي 2 مع الكا 2. دونك على بركه الله عندنا كما كنشوفوا عندي الان مع الان والاكس مع الاكس. دونك هاد الاكس مع الاكس ممكن نعطيهم الان 1. دونك غادي نجمع جروب دو 8. دونك اباز ديال هاد جروب دو 8 غادي نخرج جي 2 ايتيغال. دونك كما كنشوف عندي كي 4 و كي 3. دونك كانت عندي 0 ولات ليا 0 1. دونك كي 3 تشونجات ليا، غادي نحتفظ غير بالكي 4 ومادام فيها 0 غادي ندير ليها البار. بالنسبه لهاد الكي 2 والكي 1 كنشوفها تشونجاو ليا كاملين. دونك غادي تخرج ليا جي 2 ايتيغال هي الكي 4 بار. تري بيان. بالنسبه للسامبليفيكاسيون ديال كا 2 كنشوف بان الكا 2 عندي الان 1. دونك ممكن هاد الاكس كاملين نعطيهم الان وغادي تخرج ليا الكا 2 ايتيغال 1. تري بيان. دونك جي 2 ايتيغال هي كي 4 بار، وبالنسبه للكا 2 هي الان باغ سامبليفيكاسيون باغ طابلو دو كارنون. بالنسبه هادي لي زونطري ديال لا باسكول نيميرو 2. ندوزو نشوفو لي زيكواسيون دي زونطري بوغ لا باسكول نيميرو 3. دونك كما كنشوف لا كولون ديال ليطا بريسيدون كي 3 وليطا فيتور ديال كي 3 بلس. تري بيان. دونك غادي نشوف اباز ديال لا طابلو دو ترانزيسيون بالنسبه لا باسكول جي كا. غادي نعمر لي دو طابلو ديال جي 3 والكي 3 لي زونطري ديال لا باسكول نيميرو 3. دونك عندي 0 0. دونك من 0 0 شنو خصني نكتب في لي زونطري نتاعي؟ خصني نكتب فيهم 0 الاكس. من 0 ل 1 شنو خصني نعطي لي زونطري نتاعنا؟ خصني نعطيهم ل 1 اكس. دونك غتجيوني ل 1 اكس. بالنسبه ل 1 شنو خصني نعطي لي زونطري نتاعنا؟ الاكس 0. بالنسبه ل 1 0 شنو خصني نعطي؟ الاكس 1. تري بيان. وفينالمون غادي نعطي من 0 ل 0 شنو خصني نعطي لي زونطري نتاعنا؟ 0 الاكس. دونك هادو لي دو فونكسيون ديال لي زونطري دو لا باسكول نيميرو 3 غادي ندوزو باش نديروهم في طابلو دو كارنو بوغ لا سامبليفيكاسيون. دونك عندنا لا طابلو دو كارنو نتاعنا هو هذا. ديما كنعمرو لي اون روج هادوك لي زيتا اللي ما استعملناهمش بالنسبه للكونتور نتاعنا. كيبقى ليا 0 2 4 6 اي 8. دونك كنشوف بالنسبه لجي 3 كنشوف بان الزيرو خاصني نعطيه الزيرو. بالنسبه ل2 اللي هو هذا 0 0 10 اللي هي الان. بالنسبه ل4 اللي نعطيوها الاكس دونك هي ال4. بالنسبه ل6 خاصني نعطيها الاكس. وبالنسبه ل8 خاصني نعطيها 0. ندوزو للطابلو دو كارنو بالنسبه لكا 3. دونك كنشوف بان عندي 0 غادي نعطيه الاكس، 2 خاصني نعطيها الاكس، 4 خاصني نعطيها 0، و6 غادي نعطيها الان. بالنسبه ل8 غادي نعطيها الاكس. دونك ابارتيغ من هاد لي دو طابلو دو كارنو غادي ندوزو لا سامبليفيكاسيون ديال لي زونطري بور لا باسكول نيميرو 3. تري بيان. دونك كنشوف بان عندي هاد الزيرويات ما يمكنلياش نجمع جروب دو 16. دونك غادي ندوز جروب دو 8. جروب دو 8 انا لقيت هاد الجروب هذا. هاد الاكسات هادو غادي نعطيهم الان وغادي يتجمعوا ليا مع هاد الان وغادي يعطيني جروب دو 8. سي لا ميم شوز بالنسبه لهاد لا فونكسيون ديال 4 كنشوف الان. دونك ممكن نجمع هاد الجروب دو 8 اللي غادي يعطيوني جروب دو 8. دونك غادي يعطيوني هاد الاكسات هادو ممكن نعطيهم لا فالور 1 وغادي يتجمعوا ليا مع الان وغادي يعطيوني جروب دو 8. دونك لا سامبليفيكاسيون ديال جي 3 ايتيغال كي 3. دونك كنشوف بان كي 4 كي 3 دونك تشونجاو ليا. دونك اليميني شنو بقى ليا 1 مع 1 0 ديال كي 2 كي 1. كنشوف بان الان ديالاش البريمير 1 ديال من ديال كي 2. دونك لي دو فونكسيون جي 3 ايتيغال 4 ايتيغال كي 2. تري بيان. دونك هذا بالنسبه les fonctions ديال دي زونطري pour la bascule numéro 3. Deuxième les fonctions pour la bascule numéro 4. donc l'état précédent ديال كي 4 هي هادي وليطا فيتور ديال كي 4 بلس هي هادي. دونك غادي نجمعهم بجوج اباز ديال لا طابل دو ترانزيسيون pour la bascule numéro pour la bascule جي كا. غادي ندوزو باش نشوفو لي زونطري pour la bascule numéro 4. دونك جي 4 و كي 4 كنشوف بان مشيت من 0 0 من 0 0 من 0 0. دونك لي 3 فالور عندهم ميم 0 و 2 4 عندهم ميم فالور. دونك من 0 0 شنو خصني نكتب 0 اكس. دونك نكتب 0 اكس 0 اكس 0 اكس.
بالنسبه ل 6 هي 0 ل 1. دونك من 0 ل 1 شنو خصني نعطي لي زونطري نتاعنا هي ل 1 اكس. بالنسبه ل 8 اللي هي 1 0 شنو خصني نعطي لي زونطري نتاعنا الاكس 1. دونك هادو لي دو فونكسيون دي زونطري بور لا باسكول نيميرو 4. دونك غادي ندوزو ريبريزونطيهم فاش في طابلو دوكا غنوك بور لا سامبليفيكاسيون. بالنسبه للجي 4 ديما كنا لي فالور اون روج بيان اكس اون روج كنقصدو بهم هذوك لي فالور اللي ما استعملناهمش بالنسبه للكونتور نتاعنا. تري بيان. دونك غادي نشوف بان عندي 3 0 0 2 و 4 فيهم 0. دونك 0 و 2 و 4 عطيناهم 0. 6 عطيناها ل 1 و 8 عطيناها الاكس. تري بيان. دونك ندوزو نشوفو لا فونكسيون ديال كا 4. دونك كما كنشوفو عندي اكس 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 وعندي الان اللي بوحدها في الويت. دونك الان تاخد لي الويت. بالنسبه ل 0 و 2 و 4 و 6 غادي نعطيهم الاكس. دونك كنشوف بالنسبه لكا 4 عندي فيها كامله 1. دونك ممكن نعوض الاكسات بالواحد وغادي يعمر لي الطابلو بالان وغادي تكون عندي الكا 4 ايتيغال 1. بالنسبه للسامبليفيكاسيون ديال جي 4 كنشوف بان عندي جروب دو 4 ما عنديش جروب دو 8. دونك غادي ندوز جروب دو 4. جروب دو 4 عندي فيها من 0 1 ل 1 وغادي ندير لها ملتيبليكاسيون بار عندي 1 1 مع 1 0. دونك الان ديال من ديال كي 2. دونك غتجيني هي كي 3 كي 2 بالنسبه لجي 4. تري بيان. دونك جي 4 ايتيغال كي 3 كي 2 والكا 4 ايتيغال 1. دونك حتى لهنايا خرجنا جميع لي فونكسيون دي زونطري بور لا باسكول نيميرو 1 numéro 2 et numéro 3 et numéro 4. Très bien. Donc, comment la bascule numéro 1, donc G1 est égal à Q1 est égal à 0. Bascule numéro 2, J2 est égal à Q4 bar ou K2 est égal à 1. بالنسبة la bascule numéro 3, G3 est égal à Q3 est égal à Q2. بالنسبة la bascule numéro 4 est égal à J4 est égal à Q3 fois Q2. و K4 est égal à 1. Donc, هذا هو لو طرافاي المهم بزاف. خاصني نخرج لي زونطري نتاعي ديال شاك باسكول. دونك هما هادو بقى لي غير لا رياليزاسيون ديال الشيما نتاعي. دونك غادي ندوزو نشوفو ان شاء الله باذن الله رياليزاسيون دو شيما سور لوجيسيال بروتوز. غادي نديرو لا رياليزاسيون بلس لا سيميلاسيون. دونك نتلاقاو في لوجيسيال بروتوز على بركه الله. غادي نشوفو ان شاء الله باذن الله هي لا رياليزاسيون ديال الشيما نتاعنا. Très bien, donc maintenant, comme je vous les équations des entrées, donc pour la bascule numéro 1, pour la bascule numéro 2, pour la bascule numéro 3 et pour la bascule numéro 4. Très bien, donc nous allons logiciel. Donc comme je vous 4 bascules, donc la bascule numéro 1, 2, 3 et 4. Donc maintenant, compteur synchron, donc il connaît même horloge. Donc comme je vous l'horloge, donc l'horloge de la première bascule, l'horloge de la deuxième bascule, ديال la troisième et quatrième bascule. Très bien. Donc كما كنشوفوا بان عندنا جي 1 والكي 1 متساويين وكيساويو ليا 0. دونك لي دو عطيتهم لاش جي ان دي او بيان 0 فولت او بيان لا ماس. تري بيان. بالنسبه للجي 2 شنو كتساوي ليا هي كي 4 بار. دونك جي 2 كتساوي ليا هي الكي 4 بار. تري بيان. وبالنسبه للكادو عطيناها الان. بالنسبه للكادو عطيناها الان. دونك هي هذه الكا 2. دونك شنو عطيناها الفي سي سي اللي هي الان. تري بيان. دونك ندوزو نشوفو باسكول نيميرو 3. دونك عندنا جي 3 est égal Q 3. تري بيان. دونك جي 3 est égal Q 3 est égal Q2. دونك هي هادي جي 3 est égal Q 3 est égal Q2. بقى ليا بالنسبه لا باسكول نيميرو 4. دونك لا باسكول نيميرو 4 est égal جي 4 est égal هي Q 3 في Q2 والكا 4 est égal à 1. دونك كما كنشوفوا هي هذه الكا 4 عطيناها الفي سي سي. وبالنسبه لجي 4 ايتيغال هي الكي 4 فوا الكي 3 كي 3 فوا الكي 2. دونك هي هذه الكي 2 ضربناها في الكي 3 وعطيناها لونطري ديالاش ديال جي 4. من بعد خرجنا لي سورتي نتاعنا. دونك هذه الكي 4 الكي 3 كي 2 والكي 1. دونك ندوزو نشوفوا لا سيميلاسيون تاعنا. دونك هذا سي ان كونتور اللي غادي يحسب ليا 0 2 4 6 et 8. Donc les nombres pairs jusqu'à la valeur 8. Très bien. Donc كما كنشوفوا بدا ليا 0. donc ها 2 ها 4 ها 6 ها 8. je répète. donc 0 2 4 6 et 8. donc كما كنشوفوا la simulation تاعنا ديال compteur synchro des nombres pairs jusqu'à la valeur 8. donc de 0 jusqu'à la valeur 8. très bien. دونك حتى لهنا سالا تي بي نتاعنا.
ميرسي بور فوت اتونسيون، كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.